الجو ساقع ساقع. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وحشتونا جدا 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 من العاصمة الثانية من اسكندرية. نبدأ الفيديو بتاعنا اسكندرية وفي عز الشتاء والموج عالي جدا. لا يقسم بالله والموج عالي جدا، بس هنبتدي فيديو معاكم كده بقى لأن لازم تستمتعوا معانا بالجو الجميل ده. معظم الناس بتيجي اسكندرية في الصيف تصيف، لا تعالوا بقى في الشتاء كمان. بصوا بقى جمال مفيش بعده جمال. ومن العاصمة الثانية اللايك بقى، لايك ها واشتراك في القناة. يلا يلا بقى نبتدي الجولة مع بعض، هنشوف نبتديها منين. خليكم بقى معانا. خلاص كده احنا داخلين يعني على بداية الخروجة كده ان شاء الله. هنشوف هنعمل ايه بإذن الله. غنوا هنبتدي بقى مع بعض ونشوف. خليكم معانا في الفلوج ده، اول فلوج كده في اجازة نص السنة. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ وحشتونا. الترام دي عشان جديدة، اللي هي الصفرة اللي هناك دي عشان جديدة هي ب5 جنيه يعني الفرد وكده. في الترام التانية بتبقى أقل، يعني اللي عايز يركب فيها أو حاجة. أهي هناك اهي. دي بقى الترام اهي هتتحرك، هتبتدي تتحرك من سان ستيفانو. احنا كنا عايزين نركبها والله بس مش هينفع عشان كنا مستعجلين يعني. فهتتحرك دلوقتي اهي ده شكلها. بصوا جاني بدأنا الأجازة بدأنا الأجازة يا حلا مش عارفة تمشي مننا ليه؟ حلا متضايقة. يلا نغيظها أكتر. يلا شغلان. ايه اسكندرية فاضية ليه؟ الناس راحت فين يا جدعان؟ اسكندرية ليه؟ اسكندرية ليه؟ اسكندرية بقى فاضية ليه؟ ها اسكندرية فاضية ليه بقى؟ عشان احنا في الشتاء. في الصيف طبعا هي بتبقى زحمة، بس في الصيف بس طبعا في الصيف بقى ايه بتبقى زحمة، وفي الشتاء بقى بتبقى فاضية. اعملوا لايك للفيديو. ايوه اعمل لايك للفيديو. اشاره واحده دلوقتي العربيات زيو على طول اتحركت اهي. الاتوبيس ابو دورين. جميل. مفيش ايه الشجاعه اللي انا فيها دي؟ انا خدت ابو الشجاعه ولا ايه؟ انا ماشيه على الصخور يا جدعان. اوه على البحر. بصوا بقى الجمال بقى. تعالوا بقى خلي بالك وانتي نازله هنا، اقفي هنا بس ما تروحيش بعيد يا بقى. خلاص يا بنتي خلاص. معلش يا بنتي. لا خلاص يا بنتي. صلي على النبي. بصوا بقى الميه عامله ازاي مغرقه خلاص يا حلا ده انا ما صدقت كده خدت اختي. خلاص انتوا رجلي يا حبايبي بعد الشر. خلاص يا حبايبي خلاص سنه وعدت قصدي ترم وعدى. يلا تعالوا. يعمل اكتر من كده يا جماعة والله. والله انا بقى نفسي اروح عند الحته اللي فيها الخضار اللي هناك دي. بس بصوا الميه يا دوتي. يا نهار ابيض. مجانين صح ان احنا جايين في الجو، بس احنا بنحب اسكندريه كده يا جدعان. يعني احنا بنحبها كده يا بنتي حسبي. بنحبها كده في الشتاء وبنحبها في الصيف وبنحبها في كل حاجه. نروح هناك يا جدعان، انا عايزه اروح هناك. يلا نروح هناك. فين هناك اللي انا بقول عليه؟ فين؟ هناك ده بقى هنا عند الخضار. عند الخضار ده. الخضار ده سبحان الله يعني طالع ازاي في الميه المالحه دي يعني. سبحان الله. حنين خلي بالك، انا اول مره امشي على الصخور، انا بخاف جدا. العيال دي احيانا ضغط. خلي حنين ارجعي يا فتاتي، ارجعي يا بنتي. لا يا حبيبتي لا. ارجعي يا فتاتي تعالي لماما يا حبيبتي تعالي. لا بعد الشر. واحنا تيجي علينا. ايوه. الله. بصوا بقى الحلاوه ان الشمس طلعت دلوقتي. كانت الشمس مطفيه شويه بس الشمس طلعت اهي. الشمس مع موجه يعني حاجه. الشمس مع الموجه. يا سلام. حلا واقفه ساكته ساكنه. لمت شعرها بقى عشان الهواء كان عمال يخبط جامد. هي هاديه كده حلا في نفسها. البحر جميل يا حلا، البحر جميل. هي حلا سكينه في نفسها. عايزه اوريكم الناس اللي على البحر، ناس ياما جدا يعني. عشان مش انا لوحدي اللي بحب اسكندريه وبحب شتاء اسكندريه.
قد ايه. بصوا ده كده تقريبا فوق كده جاي مع بعضه يعني في اسكندريه. وبصوا الناس اهي قاعده على البحر عادي جدا، واحنا كمان اهو وفي ناس كمان اهو الناحيه الثانيه. الهوا جامد بس الواحد مش سقعان قوي يعني مش انتوا سقعانين؟ لا. يبقى فعلا بقى الكلام اللي بيقول ان كل ما اقتربت من البحر قلت درجه الحراره. يا سلام، بقول حكم انا. ايه رايكم بقى في الجو بتاعنا بقى؟ لايك بقى لايك الفيديو طبعا. وهنعمل لكم فيديوهات كتير الفتره الجايه بقى عشان خدت الاجازه بقى. ان شاء الله باذن الله مع بعض بقى في خروجات العيله باذن الله مع بعض. الموجه لسه دلوقتي طالعه لغايه عندنا هنا. حنين تعالي بعيد يا حنين، الميه هتيجي. الموجه جامده. من اسكندريه بلد المليار موجه. بصوا يا خبر، ده دلوقتي والله طلعت فوق هنا مره واحده كده. غدر بقى، غدر، بحر غدار. اللي جايه دي كبيره صح؟ ربنا يستر يا رب. ايه ده؟ وايه ده؟ يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. اوه بصوا اللي جايه اللي هناك دي. بصوا الموجه اللي جايه دي. لا بس مش جامده قوي، لا مش جامده. هيك اهو. انا عايزه واحده سبحان الله، سبحان الله. عايزه واحده تغرقك؟ الناس مبسوطه، الناس مبسوطه بالجو ده يعني. دي اللي جايه دي جامده شكلها. تش تش. يلا طبعا احنا هناكل مستيكا. مستيكا يا ماما. ماستيكا. احنا طبعا بنقول هدور بنقول على اللبان عشان لو في ناس مش عارفه الماستيكا. الماستيكا دي مستيكا يعني ماستيكا. خدي واحده اهو. وانا بقى لقيت نعناع بتاع المدور ده. نعناع جميل. نعناع. ناكل بقى ايه؟ هو اصلا النعناع بيخلي اصلا الواحد سقعان وبيعمل كده فريش كده. شويه كده بقى ونقول بقى. ايه رايكم في اليوم؟ اعملوا لايك بقى. شكلها كده معبيه يعني، شكلها انها تمطر. انها ستمطر. خلي اللغه العربيه انها ستمطر. الله يا جماعه يا ريت تمطر يا جماعه يا ريت. جو لا بحر اسكندريه، لا شط اسكندريه. يا اختي مش حافظين الاغنيه. طلعنا بقى دلوقتي خلاص بعد ما كنا قاعدين على البحر، طلعنا بقى في الشمس بقى اتدفينا شويه. بصوا بقى الجو المزيج بقى يعني، هوا وبحر ودفا وشمس جو جميل والله. الواحد قعد شويه. شتاء ربيع خريف مع بعض. سبحان الله. فالجو جميل جدا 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 بجد يعني. الحمد لله يا رب على النعمه الجميله دي. احنا بقى هنشوف دلوقتي انتوا عايزين تعملوا ايه دلوقتي. جعانين. عايزين تعملوا ايه دلوقتي؟ جعانين. عايزين ناكل. طيب هنروح بقى نجيب لهم سندوتشات كده ونشوف هنكمل مع بعض فين يا حبايبي. تاكلوا ايه؟ نعملوا ايه؟ تحبوا تاكلوا ايه؟ كبده. كبده. طيب يلا نروح نجيب سندوتشات كبده. خليكم بقى معانا يلا. احنا بعد ما قررنا ان احنا ناكل كبده. لا قررنا ان احنا ناكل بعد ما قررنا ناكل كبده، قررنا ان احنا ناكل كشري. فهم كانوا بصراحه نفسهم يعني عايزين ياكلوا كشري. قلت لهم خلاص تعالوا يلا ناكل كشري. يلا خليكم برضو معانا. هنقعد بقى على الترابيزه. هنشوف بقى دلوقتي هنطلب ايه. هنطلب كشري. طبعا ده المكان من جوه. ايه يا هنيجي بصوري بصوري. انا الشبح شبح الحته. ست الحته. بس كده مكان هادي صح؟ يلا بقى لايك بقى. احلى حاجه
في المكان كمان في، بصوا هناك الكتابه اللي مكتوبه دي مكتوبه اهميه الثوم وان هو بيمنع الالتهابات السرطان وتخفيض نسبه السكر الزائد في الدم. يعني كاتبين حاجات كده معلومات مفيده. كرييتيف. ايه كرييتيف. ايوه بالظبط كده. فكاتبين، فبصراحه عجبني المكان جدا يعني. انصحكم لو كده، انصحكم تيجوا فيه يعني، المكان حلو جدا بصراحه يعني. احنا دلوقتي في انتظار الكشري. الدقه نزلت الدقه نزلت اسمها ايه دي، الشطة. والشطه اهي. واضح ان الشطه هي القليله دي عشان ما نقعدش نحط كتير. ودي عامله كده شبه حاجات كده شكلها القاروره يعني، شكلها جميل قوي. مستنيين بقى الكشري عشان ناكل سوا مع بعض باذن الله. كتير قوي يا حبيبي. الكشري وصل اهو. انا واخده صغير وحنين وحلا واخدين يعني، هو تقريبا قد بعض يعني. هناكل بقى دلوقتي هناكل بقى دلوقتي باذن الله ونكمل بقى معاكم. ما تيجي نعمل تحدي يا عيال، تحدي كشري. لا هناكل بقى، اتفضلوا معانا. هنقول لكم طعمه حلو ولا لا بعد ما نخلص اكل. يلا بالهنا والشفا حاله مندمجه قوي في الاكل. يلا. لا حلو. انا عايزه الدقه دي، الدقه صح؟ ايوه كده. وعايزين شطه، هاتي شطه. حطي لي شويه كده يا حنين هنا بس مش كتير، بس كده. حلو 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 حلو. ما تكتريش، ما تكتريش يا ما تكتريش يا لولو. خلاص احنا الحمد لله خلصنا اكل كشري. كان كشري جامد جدا، وعلى فكره اسعارهم حلوه والمكان جميل جدا. خلاص بقى احنا دلوقتي نازلين، خليكم برضو معانا. بس بجد الكشري كان تحفه والمكان كمان. وبكده خلاص احنا خلصنا. مش عارفه بيبص على ايه. خلصنا خلاص الحمد لله اكل الكشري الجميل. كان طعمه حلو جدا وقضينا اليوم معاكم. يا رب اليوم يكون عجبكم. يوم بسيط وتكلفته بسيطه على فكره. احنا ما دفعناش فلوس كتير، حاجه بسيطه بس انبسطنا يعني. احنا دلوقتي مروحين واحنا مبسوطين جدا، مع ان الخروجه بقول لكم ما كلفتش حاجه. فالخروجه مش بالفلوس والله، بالناس وبالصحبه وبالمكان الجميل. حصل. فيا رب تكونوا انبسطتوا معانا زي ما احنا انبسطنا. وما تنسوش بقى اللايك والسبسكرايب والشير وشكرا. كومنتات. اتفضلوا، في حاجه تانية؟ لا. يلا وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي.